لا شك أن السنة النبوية هي كما تفضلت في مقدمتك أنها أصل أصيل في تشريع الأحكام الشرعية، وأنها مستقلة بالتشريع كالقرآن تماما ولا فرق. بل صرح أهل العلم ويصرحون بأن السنة النبوية هي وحي كالقرآن تماما، وإن كان يعني هناك فروق بين القرآن وبين السنة النبوية، لكنهما يجتمعان في كونهما وحيا، وأن النبي صلى الله عليه وسلم لم يكن يتصرف من ذاته، وإنما كان يوحى إليه كما قال جل وعلا: وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. فكل ما نطق به النبي صلى الله عليه وسلم وكل ما أمرنا به وكل أفعاله صلى الله عليه وسلم إنما كان مسددا عن طريق الوحي، فهو يوحى إليه صلوات ربي وسلامه عليه، فيترجم هذا الوحي إلى أقوال أو أفعال، وعلى الأمة أن تأتسي به، أن تتأسى به، وأن تقتدي به. ومن أبرز الأدلة التي تظهر أن حديث النبي صلى الله عليه وسلم وسنته إنما هي وحي يوحى أحاديث كثيرة، منها من حديث أبي قتادة الأنصاري لما جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم وكان يسأله عمن يقتل في سبيل الله: أرأيت إن قتلت في سبيل الله صابرا محتسبا مقبلا غير مدبر هل أيكفر الله عني خطاياي؟ فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: نعم، يكفر الله عنك خطاياك باستشهادك في سبيل الله. ثم رجع الرجل وأراد أن ينصرف، فدعاه النبي صلى الله عليه وسلم فقال له: إلا الدين، يكفر الله عنك كل شيء إلا الدين. ثم قال: سارني بها جبريل آنفا. فهذا من الأدلة التي يستدل بها أهل العلم على أن حتى الأحاديث النبوية إنما هي وحي من النبي إنما هي وحي من الله جل وعلا أوحاه إلى نبيه صلى الله عليه وسلم، وإنما التعبير جاء من كلام النبي صلى الله عليه وسلم.